تخيل أن نومك لا يوقظك منه صوت ولا ألم ولا قلق، بل مثانتك. تقوم مرة في الليل، ثم مرتين، ثم تبدأ تقول لنفسك: ربما شربت ماء كثيرا. لكن السؤال الأهم: ماذا لو أن الاستيقاظ الليلي ليس المشكلة، بل الرسالة من شيء يحدث بعدها؟ وماذا لو أن جسمك يحاول أن يخبرك منذ أشهر أن هناك ضغطاً خفياً يحدث قرب المثانة، وأنك لم تنتبه إلا عندما بدأ نومك يتكسر؟ في هذا الفيديو لن أقول لك اشرب كذا وستنتهي المشكلة. لا، لأن البروستاتا لا تفهم بهذه الطريقة السريعة. سنمشي بهدوء. ما العلامات؟ لماذا تحدث؟ متى تكون بسيطة؟ ومتى تحتاج طبيباً؟ ثم في النهاية سأعطيك روتيناً عملياً بسيطاً يساعد كثيراً من الرجال على تقليل تهيج الليل، مع التحذيرات المهمة. قبل أن نكمل، اضغط إعجاب إذا كان هذا الموضوع يهمك أو يهم رجلاً في عائلتك، لأن هذه المعلومة البسيطة قد تجعل شخصاً ينتبه مبكراً بدل أن يعيش سنوات مع الإزعاج بصمت. خلينا نبدأ من قصة قصيرة. كان هناك رجل في بداية الخمسينات اسمه سنسميه أبو سامر. رجل طبيعي جدا، يعمل ويشرب القهوة، يتناول العشاء متأخرا، ويحب كوب الشاي قبل النوم. بدأ يلاحظ أنه يستيقظ ليلا للتبول. في البداية مرة واحدة، لم يهتم. بعد شهور أصبحت مرتين وثلاثا. المشكلة لم تكن الحمام فقط، المشكلة أنه أصبح يستيقظ متعبا، سريع الغضب، قليل التركيز. وعندما سأله الطبيب: هل اندفاع البول أصبح أضعف؟ هل تنتظر قليلا قبل أن يبدأ البول؟ هل تشعر أن المثانة لم تفرغ تماما؟ سكت أبو سامر لحظة وقال: نعم، لكنني ظننت أن هذا طبيعي مع العمر. وهنا بالضبط تبدأ القصة عند كثير من الرجال. إذا كنت بعد سن 40 أو 50 وبدأت تلاحظ دخول الحمام أكثر من السابق، خصوصاً في الليل، فالأمر قد يكون مرتبطاً بما يسمى تضخم البروستاتا الحميد. وكلمة حميد مهمة جداً. تضخم البروستاتا الحميد ليس سرطاناً، لكنه قد يسبب أعراضاً مزعجة جداً، لأنه يحدث في مكان حساس حول مجرى البول قريباً من المثانة. هل لاحظت هذا من قبل؟ أن المشكلة لا تكون ألماً واضحاً، بل تغيراً بسيطاً يتكرر كل يوم. مرة تنتظر قبل نزول البول، مرة تشعر أن الاندفاع ضعيف، مرة ترجع للحمام بعد دقائق، ثم في الليل يبدأ النوم ينهار بهدوء. شارك هذا الفيديو مع شخص يستيقظ كثيراً ليلاً ولا يعرف السبب. أحياناً مشاركة بسيطة تكون بداية فحص مبكر أو تغيير عادة مؤذية. الآن خلينا نفهم ما الذي يحدث دون تعقيد. البروستاتا غدة صغيرة موجودة عند الرجال أسفل المثانة، وتحيط بجزء من مجرى البول. تخيل أن مجرى البول مثل أنبوب صغير يخرج من المثانة، والبروستاتا تحيط بجزء من هذا الأنبوب. مع التقدم في العمر قد تكبر البروستاتا عند كثير من الرجال. ليس بالضرورة أن تسبب مشكلة عند الجميع، لكن إذا ضغطت على مجرى البول أو أثرت على عنق المثانة، يبدأ البول بالخروج بصعوبة أكبر. وهنا تظهر العلامات: ضعف اندفاع البول، التقطيع أثناء التبول، الإحساس بعدم التفريغ الكامل، الحاجة المتكررة للتبول، الاستيقاظ الليلي، وأحياناً الإلحاح المفاجئ. تشعر أنك يجب أن تدخل الحمام الآن. لكن هناك نقطة مهمة جداً: حجم البروستاتا ليس دائماً هو القصة كلها. قد يكون رجل لديه تضخم كبير وأعراضه بسيطة، ورجل آخر تضخمه أقل لكن أعراضه مزعجة. لماذا؟ لأن المثانة نفسها قد تصبح أكثر حساسية. عندما يضطر الجسم لفترة طويلة أن يدفع البول عبر ممر أضيق، تبدأ المثانة تتصرف بعصبية أكثر، كأنها تقول: لا أريد الانتظار، أريد التفريغ الآن. برأيك لماذا تزيد المشكلة ليلاً؟ هنا تأتي المفاجأة. ليس لأن البروستاتا تكبر في الليل،
بل لأن الليل يكشف المشكلة. في النهار أنت مشغول، تتحرك، تنسى، تدخل الحمام وتخرج. أما في الليل فأي كمية بول صغيرة وأي تهيج في المثانة وأي كوب شاي متأخر يمكن أن يوقظك. ومع كل استيقاظ ينكسر النوم العميق، ومع تكرار ذلك يبدأ التعب في اليوم التالي. ولهذا بعض الرجال لا يشتكون من البول بقدر ما يشتكون من الإرهاق. وهنا نقترب من أول مفتاح عملي: ليس كل الحل في دواء، وليس كل الحل في وصفة. أحياناً البداية تكون في إدارة الليل، لكن قبل الحل هناك علامات لا نريد تجاهلها. إذا كان هناك دم في البول، ألم شديد، حمى، حرقان قوي، عدم القدرة على التبول، ألم في الظهر مع تعب، أو نقص وزن غير مفسر، هذه ليست أعراضاً ننتظر عليها. هنا يجب مراجعة الطبيب بسرعة. كذلك إذا كانت الأعراض جديدة ومفاجئة، أو تتدهور بسرعة، أو تؤثر على حياتك، فالفحص مهم. الآن نصل إلى السؤال الذي ينتظره كثيرون: ماذا أفعل؟ سنقسم الحل إلى 3 طبقات، لأن كشف الحل دفعة واحدة يجعل الناس تنسى، أما عندما تفهم الطبقات تعرف أين تبدأ. الطبقة الأولى: روتين المساء. قبل النوم ب2 إلى 3 ساعات حاول تقليل السوائل الكبيرة. ليس معنى ذلك أن تعيش عطشاناً، ولا أن تمنع الماء طوال اليوم. الفكرة أن تنقل شرب الماء إلى النهار، وتخفف الكميات الكبيرة قبل النوم. إذا كنت تشرب 2 أو 3 بعد العشاء، جرب أن تجعل أغلب الماء قبل المغرب أو قبل المساء، ثم رشفات بسيطة لاحقاً. النقطة الثانية: راقب الكافيين. القهوة، الشاي، بعض المشروبات الغازية، ومشروبات الطاقة قد تزيد تهيج المثانة عند بعض الناس، كما أن الكافيين مدر للبول بدرجات مختلفة. جرب لمدة 2 أسبوع أن تمنع القهوة والشاي بعد العصر، ليس إلى الأبد، فقط تجربة. واسأل نفسك: هل قلت مرات الاستيقاظ؟ هل أصبح النوم أعمق؟ التجربة هنا تكشف لك جسمك. النقطة الثالثة: قلل الكحول إن وجد، لأنه قد يزيد التبول الليلي ويؤثر على النوم. المصادر الطبية مثل NIDDK ومايو كلينيك تذكر أن تقليل الكافيين والكحول وتقليل السوائل قبل النوم قد يساعد في أعراض تضخم البروستاتا عند بعض الرجال. الطبقة الثانية: تدريب المثانة والعادات اليومية. لا تمسك البول لساعات طويلة بشكل متكرر، ولا تدخل الحمام كل 10 دقائق خوفاً فقط، لأن هذا قد يدرب المثانة على الإلحاح. الفكرة المتوازنة: ادخل عند الحاجة، وحاول تنظيم أوقات التبول دون مبالغة. هناك عادة بسيطة اسمها التفريغ المزدوج. بعد أن تنتهي من التبول، انتظر لحظات بهدوء، ثم حاول مرة أخرى دون ضغط شديد. بعض الرجال يشعرون أن هذا يساعدهم على تفريغ أفضل قبل النوم، لكن إذا كنت تحتاج للضغط بقوة شديدة، أو تشعر بألم، أو لا يخرج البول، فهذه علامة للفحص وليست تمريناً منزلياً. الحركة أيضاً مهمة: المشي المنتظم، تقليل الجلوس الطويل، وخسارة الوزن إذا كان هناك زيادة واضحة، كلها قد تساعد الصحة البولية والصحة العامة. البروستاتا لا تعيش وحدها، السكر، الوزن، القلب، والنوم كلها في نفس الجسد. الطبقة الثالثة: الطعام والمكملات. وهنا نحتاج صدقاً. كثير من الناس يسألون عن بذور اليقطين، البلميط المنشاري، الزنك، الليكوبين في الطماطم. هل هذه أشياء مثيرة للاهتمام؟ نعم. هل هي بديل للطبيب أو علاج مضمون لتضخم البروستاتا؟ لا. بذور اليقطين غذاء جيد، يحتوي على دهون مفيدة ومعادن، ويمكن إدخاله في النظام الغذائي باعتدال، لكن لا نبيعه كأنه يفتح مجرى البول خلال أيام. أما البلميط المنشاري، فالمركز الأمريكي للصحة التكميلية والتكاملية NCCIH يذكر أن الدراسات لم تثبت بشكل كاف أنه يحسن أعراض تضخم البروستاتا بشكل واضح، لذلك لا ينبغي الاعتماد عليه كعلاج أساسي. إذن ما النصيحة الغذائية العملية؟ اجعل طبقك صديقاً للالتهاب والوزن والسكر. خضار يومية، طماطم مطبوخة أحياناً، زيت زيتون، سمك أو بروتين جيد، تقليل السكريات، تقليل الأكل المتأخر الثقيل، وتقليل الملح الزائد ليلاً
إذا كان يزيد العطش. وأضف ملعقة إلى ملعقتين من بذور اليقطين غير المملحة خلال اليوم إذا كانت تناسبك، مثلاً مع الزبادي أو السلطة، لا كعلاج سحري بل كجزء من نمط غذائي أفضل. سأكتب الطريقة المختصرة في وصف الفيديو، لكن دعنا نكون واضحين. إذا كانت الأعراض متوسطة أو شديدة، فالطبيب قد يطلب تحليل بول، تقييم أعراض، فحصاً سريرياً، وقد يطلب PSA حسب العمر والحالة، أو سوناراً أحياناً. وقد يصف أدوية ترخي عضلات البروستاتا وعنق المثانة، أو أدوية تقلل حجم البروستاتا عند بعض الحالات، أو خيارات أخرى إذا كانت الأعراض قوية. هذه قرارات طبية لا نأخذها من فيديو. ما الذي قد يتغير إذا التزمت بالخطوات البسيطة؟ قد يقل الاستيقاظ الليلي عند بعض الرجال، قد يتحسن النوم، ومع النوم الأفضل تتحسن الطاقة والتركيز والمزاج. قد تشعر أنك لم تعد أسير الحمام في كل خروج أو سفر، وقد تكتشف مبكراً إن كانت المشكلة تحتاج علاجاً بدل أن تنتظر حتى تصبح احتباس بول أو التهاباً أو تأثيراً على المثانة. لكن التحذيرات مهمة. لا توقف دواء وصفه الطبيب بسبب وصفة أو فيديو. لا تستخدم مكملات للبروستاتا إذا كنت تتناول مميعات دم أو لديك عملية قريبة أو أمراض كبد أو أدوية كثيرة إلا بعد سؤال الطبيب. لا تشرب كميات قليلة جدا من الماء طوال اليوم خوفا من التبول. الجفاف قد يسبب مشاكل أخرى. ولا تعتبر كل أعراض البول من البروستاتا. أحيانا تكون التهابا، سكريا غير مضبوط، حصوات، أدوية، مشاكل عصبية أو أسبابا أخرى. الخلاصة الهادئة: الاستيقاظ للتبول ليس دائما خطرا، لكنه ليس شيئا نضحك عليه إذا تكرر. راقب النمط، قلل سوائل آخر الليل، أوقف الكافيين بعد العصر كتجربة، انتبه لضعف اندفاع البول وعدم التفريغ، واذهب للطبيب إذا ظهرت علامات إنذار أو أثرت الأعراض على حياتك. اكتب في التعليقات: كم مرة تستيقظ ليلا لدخول الحمام؟ مرة، مرتين، أم أكثر؟ قد تساعد إجابتك رجلا آخر على أن يشعر أنه ليس وحده. إذا وجدت الفيديو مفيداً، اشترك في القناة واضغط إعجاب وشاركه مع شخص فوق 40 قد يحتاج هذه المعلومات بهدوء ودون خوف. تنويه طبي مهم: هذا الفيديو للتوعية العامة فقط، ولا يغني عن استشارة طبيب المسالك البولية أو الطبيب المختص، خاصة عند وجود أعراض شديدة أو أمراض مزمنة أو أدوية منتظمة.